القصيدة استاذ هي ترجمة لصراعات جيلي. تعرف احنا جيل التسعينات من اول ما انولدنا لهذه الفترة ما عشنا الحياة الطبيعية. نعم. اقول ضحكة خوف رسمت عن نحور سيوف، باقت من وجهنا عيون حتى نغمض وما نشوف، بين اهله وبماي الهور قام يتيه المشحوف. ضحكة خوف رحالة وحزن معدان هندس والقمر مخسوف، وقضيناها بحلم صبير قنع روحي القجروف. كنا نريد نغمض عين ونشوف نحب طيوف، كنا نريد فراشات وطيور وعشق وزلوف. شجانا وهسه قمنا نريد نشرد شردة المخطوف. ضحكة خوف عنسنا وجزانا الريل، وبقينا بمشتهات الياس يمتى يقودنا الزافوف. ضريح وما لقى الزوار وبروحه على روحه يطوف، مشتوفين كلنا الغيظ ومزامطنا بس صياح بيش يزامط المشتوف. مشتوفين كلنا الغيظ ومزامطنا بس صياح بيش يزامط المشتوف. ما نريد النوارس ماكو عندنا جروف، وما نريد القصايد ماكو عندنا حروف. شرب بينا الزمن وارتاح، خلصنا وشمرنا قطوف، وبقينا ندردم ببسكوت مثل الدردم النسوان من يحشن بحالة خوف. رسم والوان بس لون الوجه مخطوف، ومن قد ما خفينا اسرار طفحا فوق حلق البير وحكيناهن على المكشوف. نضحك لكن نعرف زين هاي الضحكة ضحكة خوف. سلامتكم.